Hello guys، اهلا وسهلا فيكم مرة تانية بفيديو جديد. انا اليوم حبيت شارككم نهاري. هلا انا رايحة على الجامعة، حوصل لانه بدي اقدم وراقي وبدي اعرف ايمتى ال concours، وبس حبيت اخذكم معي اليوم. برجع بشوفكم بس خلص وبقول لكم شو صار معي. هلا بالجامعة وبدي اقدم وراقي وبدي اعرف ايمتى ال concours. هلا برجع بقول لكم شو بيصير معي. انا هلا خلصت، خبروني ايمتى concours قريبا، الحمد لله يعني بخلص بكير. هلا شو رايكم اخذكم معي لانه بدي اقضي نهار كمان ببيروت. So I'll see you in a while. نحن نسينا نقول لكم انه نحن هلا بالاشرفيه ورايحين على المول نعمل shopping ونتسلى شوي، وبدنا نلتقى باشخاص صرنا زمان ما شفناهم. هلا بس نوصل بناخذكم معنا. بتحبكم. Featuring راد. هلا وصلنا، بدنا نفوت على المول. شكلي oops، راد say hi. Guys تانيا صار لي تقريبا سنة مني شايفتها وهلا التقينا. So I love her so much. I love her. I love her. أنا عارفة يا حبيبتي انتي very busy. ايه ده؟ سبا Okay. سبا سبا ايه؟ استغفر الله العظيم. ايه السبا؟ كثير سريعة. سبا استغفر الله العظيم. نحن غلابة يا نيلي. سبا. بس ما تاني عم تقول. نحن من شوي خلصنا غدا وهلا عم نكزر، صورنا فيديو كتير مهضوم انا وتانيا. بوقت ما تنزل ال vlog بيكون نزل التيك توك، so ححط لكم ال link بال description. وصلنا على الاوتيل يلي قاعدة فيه تانيا، بدنا نقعد معها شوي ونودعها وبعدين راجعين على البيت. So يلا let's go. رجعنا على البيت من بعد ما قضينا نهار كتير حلو ببيروت، من بعد ما ودعنا تانيا بالاوتيل رحنا اكلنا بوزة سوبر طيبة. وانا بدي اودعكم اليوم، بدي اقول لكم thank you so much for watching، وانا بشوفكم بالفيديو الجديد. Bye. Guys هي خامس مرة بيوقع.